بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. أهلا وسهلا بكم حبيبات القلب ورفيقات الدرب، دائما معي في مطبخ لجين. واش راكم البنات؟ والله توحشتكم بزاف بزاف، لاني هذه المره غبت عليكم. كي نقول لكم توحشتكم ما تقوليش كيف هذا انت كل يوم تتوحشي والله. نرحب بكم اليوم. نكملوا لا طارت اللي جبتها لكم، هي كيكه بسيطه ما طارت ما والو. مسكوتو بالتعبير تاعنا الجزائري بالزبيب و واش درت فيها زبيب وتمر. بالزبيب والتمر، خفيفه هشه يوميه رائعه. وجي ثاني في هذا الفيديو نشرح لكم على المسابقه تاع هذا الشهر والهديه وكيفاش تشاركوا. هيا سيدي كلش نلموا ان شاء الله بجميع الجوانب، من جميع الجوانب. زعما قلت لكم والله مازيد نهضر باللغه ونعود نلبس. نهضر بالديرجه هكذا تفهموني كامل خير. بعض الولايات يقولوا لي ما فهمنيكش، والله راني نستغرب. انا نفهم والله الولايات كامل 48 ولايه. وهنا بعد ما نهضروا شويه ونكملوا الكيكه تاعنا، درت لكم جوله خفيفه في المحل والجديد والتخفيضات. بالمناسبه راهم داير المحل تخفيضات كبرى تاع العطله. هاي بسم الله نبداو بتحضير الكيكه. اول شيء نحتاجو هذا الطاس تاع العصير. طلعت ليمونج، حسيت روحي راني الطاس هذا تاع العصير ندير فيه. واللي ما عندهاش دير بالبغا ميكسور، اللي ما عندهاش دير بالفوي. اي ديروا بركه البنات، اي الحبسه اللي مش مليحه ليسونسيال ديروا تصلح لكم الحاجه. شوفوا نحتاج 4 بيضات، انا تاعي حجم كبير، اللي عندها حجم صغير دير 5 بيضات. ونحتاج علبه ياغور طبيعي وكاس تاع زيت وكاس تاع سكر، كيسين من الخميره الكيميائيه، كميه من الزبيب وكميه من تمر مقطع. حبسوا نحي الويفي وبدا ترن التليفون. هذا هو زبيب نقعته قليل في الماء زهر، وتمر تاعي دقله كيما نقولوا حنا طايبه ما نقعتها ما والو. والفرينه نحتاجو كاسين ونصف، دائما بنفس الكاس اللي كيت به الزيت والسكر. هذاك الكاس اللي راه ويلكم، انا تكسروا بقى غير هذا الكاس سما باش يجيو كل نفس المكيال كيلت وحطيت ليه. اهم حاجه البيضات يكونوا بحراره الغرفه، كيما نقولوا تجبديهم من الفريجيدير من قبل، سخونين دافين ماهمش باردين هكذاك من الفريجيدير طول. نديروا 4 بيضات والكيس تاع السكر والعلبه تاع الياغورت الطبيعي. وانا مجربتها غير بالطبيعي لانه كاين النكهه تاع الزبيب والنكهه تاع التمر. اللي تحب دير اي نكهه تمشي معهم، الموز يمشي بزاف، اي نكهه تحبوا ديروها ديروها، ماشي شرط ياغورت طبيعي. ونفرغ الكاس تاع الزيت ونفرغ علبه الياغورت الطبيعي. كما قلت لكم السكر كيلت بنفس الكاس هذاك اللي درت به الزيت. السكر والفارينه 2.5 كيس وكيسين من الخميره الكيميائيه. دوك هذو هنا اللي درتهم السوائل نديرهم يتخلطوا 5 6 7 دقائق نركبهم. واللي بالبغا ميكسور نفس الشيء. بعد ما تخلطوا المده الكافيه واحد 5 دقائق 6 دقائق كما تحبوا، نجيبهم هنا ونفرغهم فوق النواشف. دوك نحينا ملعقه ولا ملعقتين من الفارينه، نخلط مليح الزبيب والتمر تاعي، نخلطهم مليح باش ما يهبطوش لتحت. حنا ماذا بينا يقعدوا من الفوق. ومن بعد انا هنا وليت قلبته على الشكل، عجبني الشكل من هي اللي هو يبقى شكل من الفوق خير. نتوما كي ديروا في مول عادي مشبه كيما هذا ما تقلبوهاش نورمال، اي موله في لا موله كي تجي روعه. وندير كيسين من الخميره، هو نورمالمون تغرب لهم. وانا كيما تعرفوني ساعات نعود غير نلبس برك. نفرغ خليط تاع السوائل فوق الفارينه والخميره، ونبقى نحرك بالفوي بالعقل بالفوي حتى ندخلهم مليح. هذه هي الكيكه تاعنا البنات، وصفه مجربه ولذيذه جدا. سورتو كي ديروها في المولاكيك وتدريو عليها شويه سكر من الفوق هكذاك وتقطعوها تجي روعه. ندخل هنا بالفوي، ندخل مليح الفارينه تاعي في الخليط تاع الكيك ونديرها في المول. والبنات اللي سقساوني على المول وعجبهم نقول لهم صح والله غير هذو المول روعه روعه ما يلصقوش. شيت منهم شكلين ان شاء الله اليوم ندش نتلكم هذا. انا طيب شي خطره واحده برك من قبل، هذه ثاني مره. اليوم راني نعت لكم هذا، شوفوا شكله ما شاء الله. ماش درت فيه فلان مره ومره درت فيه مسكوتو العاديه هذيك الكيكه الشهيقه اللي نعتها لكم هكذاكم. نديرش لي نبقى ندري ندهن بالزيت وندري الفارينه.
هو كان ما يلزقش حتى وما تدهنوش. شوفوا شريته البنات 230، كي شريت انا زوج خليهم لي 220 للواحد، اي للواحد بصح واحد النوعيه والله واش نقول لكم، اي ما تقدروش تهزوه تالمو صحيح وثقيل يسخف، ما تقدروش تلكيديو هكذا طيشوه. هي عنده كورو ديكور كيما يقول لك، ونحط من الفوق انا كنت درت هكذا على اساس اني ما نقلبوش، خلي هكذا يقعدوا يبانوا بزاف هذو الفواكه، عفوا الزبيب والتمر من الفوق. كنت تعودوا حين تقلبوا كيما انا، خلطوا زبيب وتمر، خلطوهم مع الخليط وفرغوهم. لعبتو حابين الشكل هذا تاع الليمون هذا. قلت لكم شريته من واحد الحانوت تاع اللي يبيع هذو العفايس تاع الكاطو تاع سيلين للحلويات وقيله هكذا. هي جاي في استوال الساعه، هاو معروف يعني هنا عندنا في الصيف. هاي هنا الكيكه بعد ما طابت، شوفوا ما شاء الله طابت عادي كيما نطيبوا المسكوتو مده 25 دقيقه على درجه حراره 180. شوفوا كيف ما يلصقش نهائيا، تلمو الكيكه خفيفه لصقت هي شويه خفيف هكذا. شوفوا الطراوه والخفه روعه. شوفوا البنات خليته شويه في المول، ما حضرتوش مباشره كيما نقولوا حنا عرقت، حتى انت عرق شويه في المول هذاك الفار والعرق نقلبها. كيكه جميله رائعه خفيفه. وانا هنا سقيتها غير بصلصه طوفيا كيما قلت لكم في الفيديو تاع يوم الامس، سقيتها غير بصلصه الطوفيا، واختياري تحبوا تدهنوها بالمعجون. صلصه الطوفيا هذه صلصه كراميل تتباع، شفت بعض البنات مازالوا يسقسيو عليها. اذا ما كان البنات وانتي دايرتها ومنحيه سخفه، تشري غير 5000 تاع زبيب وحبيت تمر عادي، وانتي مديرتها مزاهيه العيله بذوق جديد. وهي مش صحيه، فيها كي سكر، هي من الافضل ديروها بالسكر البني، وانا كان ما عنديش يجي اللون تاعها بني، ما تجيش كيما المسكوتو العاديه هكذا. وانا تعرفوني نحب نسلكها مهما كان. شوفوا كيف راهي تتفرتت، الله يبارك، لذيذه جدا كيما موالفه نقول لكم. كش ما نعطيكم وصفه ماهيش صالحه، ما نقدرش والله ما نقدر. تجربوا ومن بعد كاين مسكينه اللي ما عنديش ما تجي توفر الحوايج ومن بعد تولي تدي عليا. هيا مع السلامه يا المطبخ. هاي دوكا نخرجوا نديسكم في جوله خفيفه، نشلوا عينينا شويه ونحيو دقه الروح. بما ان في العطله ان شاء الله يوم على يوم نخرجكم معايا وين ما نروح. اكيد لمحبات الجولات في المحلات هكذا نبدلوا شويه لا روتين وما نحسوا بلي رانا في العطله. بيسك راني مجمعه مانيش مجمعه الكعبه، راني قاعده في داري هنايا ونشارك مع خواتاتي، والله غير نحيتوا لي قلبي راني معكم. كل اللي خرجت وعقبت العطله كل اللي مهم غيرت حياتي 180 درجه. جبتكم للمحل تاع خالد خلوفي ونشرح لكم شويه عن المسابقه اللي المسابقه تاع هذا الشهر. شوفوا يا البنات ماهيش محصوره فقط على اعضاء الجروب تاع الفيسبوك، راح ندخل كل وحده علقت وقالت يا ام لوجين طبقت الوصفه الفلانيه، انا نمشي معاكم بالنيه وانتم دبروا راسكم. هذا هو الهديه، سيرفيسا طابل تاع يدير 1,700,000 خيرتكم انا. الهدية هذه من طرف هذا المحل تاع خالد خلوفي للأواني. راح أخلي لكم رابط الصفحة في التعليق في صندوق الوصف. المهم نفهمكم دوكا. شوفوا كيفاش تشتركوا في المسابقة. أنا عندي كامل مشتركاتي كامل حبيبات قلبي اللي تخلي كلمة طيبة، اللي تخلي ما لبليش تقولي أم لجين جربت هذيك الوصفة وجيت مليحة وتقولي هاني دعيت لك بلا ما تذكر أنها حابة تدخل في القرعة في المسابقة، أنا ندخلها. ما تخافوش، كل وحده مشيت معايا بالنيه والله ما نخليها ورايا. شوفوا كامل ندخلكم في القرعه، هي ما فيها حتى شروط، فقط اللي تحب تدخل للصفحه تاع كويزين ميناج 2014 تاع المعن هذه تاع صاحب المحل ودير له جيمي بارطاج عادي تابوني في لاباج تاعو، راح تدخل اوتوماتيكمون تكتب في التعليقات باللي تم هاني جيت وشاركت على جال القرعه. هذيك راح ندخلها الاولى. الثانيه اللي عندي البنات في الجروب يطبقوا وصفاتي، اي وحده حاطه تطبيق راح نكتبها ندخلها في القرعه. ثالثا ثالثا نعلمكم
واش نعلمكم هذا، واش راح نقول؟ والله غنجي نتفلسف تروح لي، والله خاطيني تفلسيف. أم، وثالثا مشتركاتي تاع القناه هما ثاني كيما قلت لكم، نيت خليته لي قبل لي جربت وصفه. اي والله غنسهر الليالي على ديالكم، ما نخلي حتى وحده تبقى في قلبها حاجه. ندخلكم باذن الله، والقرعه راح تكون على المباشر، راح تكون فائزه واحده هذا الشهر، لانه كاينه هديه واحده وهي سيرفيس طابل. ان شاء الله اللي تدي تربح بيه وتدعي لنا دعوه الخير يا رب العالمين. تخبي تستفيد عليه في رمضان، ولا نقولها لي يعطيه بدا يكولي فيه دشني. وراحت لا كانت من سكان ولاية سطيف ولا ضواحيها ولا حتى بلاصة أخرى تحب تجي هنا لسطيف، نقدم لها الهدية بنفسي. لا كانت منا والله تحب تجي كي يخرج اسمها. نوصيكم برك حاجة، كي تعلقوا اللي تقول لي مثلا أنا ندخل القرعة، تحط تطبيق تكتب لي اسم، على الأقل اسم بنها، باش تمشي اسمها الاسم واللقب، على الأقل نهار نجبد القرعة نلقى اسم حقيقي. ميم هنا البنات اللي عندي في القناة كي تعلقوا لي، ربي يبقي عليكم الستر، اكتبوا لي في التعليقات باش نهز اسماء اختصاصات، نلقى اسم فيه 2 حروف ما نقدرش حتى نهزو. فهمتوني؟ اكتبوا لي اسماء حقيقيه باش نهزهم، نكتبكم كامل في قصاصات ورق، ما ندير لا قرعه لا بالميكرو لا بالتليفون، نكتبكم كامل في قصاصات ورق. والنهار السحب ندير معكم على المباشر، نخلط ونجبد اسم، والرابحه ان شاء الله مبروك عليها. ماما ماني فهمتكم، وزيدوا قولوا لي كان كثرت عليكم الهضره. شوفوا تشاركوا غير بالتعليقات، راني نهضر ونعاود، يا ربي بركم ما تخرج ليش وحده تقول لي اي صاي فهمناك اسكتي علينا. هذه هي. وحبيت ايضا نعلمكم بان المحل مدير تخفيضات كبرى، الكامل السلع تخفيضات العطله، يخلصوا التخفيضات نهار اخر يوم في العطله. هم الاناناسات سميتهم املوجين. هذو ما كامل راهم داخلين في التخفيضات. مهم كامل المحل مدير عليه تخفيض. وقلت لكم التخفيضات ان شاء الله لا بروموسيون تخلص نهار اخر يوم من العطله. هذا التخفيضات راهم خاصين بالعطله، فهمتوني؟ واهلا وسهلا بكم من جميع ولايات الوطن. نورمالمون يديروني انايا نشط لهم السياحه تاع ولاية سطيف، راني نرحب بكم ونعاود نقول لكم روحوا البنات تحوسوا وتشريوا وتتنزوا. عطلة سعيدة حبيبات قلبي، ونخليكم مع هذه الصور الجميلة لعشاق الأواني والديكورات. ويسمحوا لي اللي يقول لي مساكن احنا ما نخرجوش ما عندناش باش نشريو، نقول لكم هاكم تنحيو على قلوبكم ولا غير كامل نحبوا نتفرجوا. ليه احنا رانا كامل، ليش كل راه راجله كل قولي ام نجي نضلي تشري فيلم، ليش شكون هذا اللي يطرطق لك كل زمان يقول لك هاك وحشي لما يعني ذا نصهم بالدرجه. هيا قولوا لي باك شكون فيكم يشري لما يعني بالدرجه، يعطيها تاكسي روحها اوب تروح تشريهم لما يعني والديكورات، تدي تاكسي وليدها نصهم تديهم تشريهم لما يعني. صح ولا مش صح؟ نتمنى اصلا ماني شاريه كلش قاشي باغ اكزومبل كيما حليت القناه بديت نشي في المعن. لا انا من بكري مهووسه، المعن عندي من بكري، القناه هاي مازالت فتيه. شفتوا كي ندوري لكم لغه فتيه. شوفوا هذو اللي طاب الكوا روعه ما خليوليش عقل باهين بزاف، وصالون تاعي جاي قد ما لقيت وين نحطهم، كنت حابه نجيبهم حتى ندير لهم بلاصه بس قعدوا في قلبي يشبهوا لا طابل باس تاعي اللي كان مره راكم تسقسيو فيها ليا، قلتوا لي لا طابل تاعك الدوري من شريتها، راني خدمتها البنات ورانا نهضر لكم عليها ان شاء الله في الفيديو القادم، نفصل لكم شويه عليها نهضر لكم عليها. شريتها خدمتها عفوا عند والدي تري باش يخدم لو فير فورجي، مخدومه يعني باليد، خدمه صحيحه ما شاء الله. راح نحط لكم المره الجايه ان شاء الله بالتفصيل ونصور لكم مليح اللي حابين يشوفها. وهذه هي جولتنا تاع اليوم، ان شاء الله نكون كنت خفيفه على قلوبكم وما نكونش كسرت لكم راسكم بالهدره. نشكر كامل الحبيبات قلبي اللي راهم يخلي لي ديك التعليقات العسل. واش نقول لكم على ديك التعليقات ما شاء الله تثلج الصدر. تشفيونا تثلج الصدر بصح تويلي كلها اي كراكم الله يبارك في اللغه، ما نزيدش نغلط قدامكم نحكم قط.
فوالا هذه صورة كصورة. هذو كيما البرمة تاعي وطاوة نهار سقسيتوني عليهم، هذو ثاني غندير لهم بروموسيون. ان شاء الله تروحوا وتشوفوا بعينيكم. انا بسك الاسعار مستحيل حانوت الله يبارك ما شاء الله ما نقدرش نجيب لكم الاسعار كامل. ندبت لكم نظره شامله وتروحوا وحدكم، واللي ما تقدرش ديبلاسي من بعيد تدخل للصفحه راه حاط الاسعار، ولا تتصل بصاحب المحل لو كاين رقم الهاتف تفهم جميع التفاصيل. ويراه يبعث في 48 ولايه. فهمتوني، هذا مكان سهلة مهلة حتى اللي تشوف بعينها تخير توصلها امانتها باذن الرحمن. ومازالوا زوج مشتركات من المسابقه اللي فاتت ما تحصلوش على الجوائز تاعهم. نقول لهم سامحوني حبيبتي، وحده قالت نجي يعني جايه لصدي ضيفه، ان شاء الله نتلاقى انا وياها ونسلم على الهديه. ومازالت الرابحه تاع ولايه البويره ما بعثلهاش الهديه تاعها، مازالت باك ظروفي ما قعدوليش الاولاد باش نبعثهم يبعثوا لها الجائزه تاعها. المهم جبت معلوماتها، نقولها الجائزه تاعك راهي في الحفظ والصون راهي عندي، إن شاء الله توصلك عن قريب. هكذا نخليكم حبيباتي، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. هنتظروا في رواحكم في فيديو قادم إن شاء الله.